عينك واسعة وبجحة، مهما أقول من كلام مش هيكفيكي بالوساخة والقرف اللي فيكي. لا لو زعلان انا بقولك ما بتخلفيش، واللي زيك يخلف ليه اصلا؟ عايز العلي ترلومه يا ولاد ايه؟ بتخونيني ومع اخويا؟ انا فيا اوسخ صفات، فيا كل الصفات الوسخه، تعمل مخدرات، قتلت مرات اخويا وبنته، رميت ابنه في الشارع وحبسته. عارفه وانا صغير سرقت صندوق سيكا من الجامع في العيد، انما ركبت برون لا مش ممكن اعملها. زمان واحنا عندنا في الشرابيه الراجل الكبير قتل مراته عشان خانته، لما جت الحكومه تاخده قال جمله واحده مش ممكن انساها: المره اللي تخون لازم تموت.